はいどうも皆さんごきげんよう。私はسلمىです。よろしくお願いします。القطط والبيبيز اكتر كائنات كيوت لما يتحطوا مع بعض هيحصل ايه؟ في الفيديو ده هنشوف لما القطط بتبقى غلسة او بايخة مع البيبيز بيبقى الموضوع عامل ازاي؟ ترى بيضحك ولا هنحس اللي هو لا ما تعمليش كده؟ وكل ده هنشوفه في الفيديو النهارده. صورة الفيديو مش مبشرة بخير. واو، ده بينطبق عليه مثلا لو حشرت قطة في الركن هتخربشك. ايه الغلاسة دي؟ خلاص هي عايزة تاخدها هي وتلعب بيها. سو كيوت. هي مش غلاسة على قد ما سو كيوت. عايزة اللعبة اللي في بقه. لماذا نحن هنا؟ حركني يا بني ادم، انا مكسله ان انا اتحرك، حركني. كيوت كيوت. دي بتلعب معاه، دي مش غلسه ولا بتضايق، بتلعب معاه. نعم هو وقع، هو كويس. اوه الالعاب دي انا عارفه القطه ده هيعمل ايه. زي ما توقعت. معرفش ايه حكايتهم مع الالعاب دي، بس دايما لما بنلعب معاهم بتحس انهم بيتحولوا لعصافير كده وبيطيروا عشان يعرفوا يجيبوها. بصوا مين جه معانا. ايسي عامله ايه؟ تتفرجي معايا شويه قطط بتضرب بيبيهات. مالك فقد الامل كده ليه؟ انا ما اعرفش القطط بتعمل كده ليه. يعني اللي عملته في البيبي ده هما اللي بيعملوه في بعض، يبقوا عادي واقفين عادي ما بيعملوش حاجه، وحد يجي من ورا وياخد رقبه القطه. ده اللي تيمون بيعمله في ايسي. ياخد رقبتها كده وبينزل بيها اندرتيكر. ما اعرفش ليه. حياتهم عباره عن المصارعه. الله، سيدي مش بتغلس عليه، دي عايزه يلعب معاها. ايه هتضربيه في راسه؟ سو كيوت، سو كيوت، سو كيوت. خلاصي هياكلها. هتعضه؟ هو اللي عضها. خلاصي. انها ما هجمتش عليه ده معناه انها قطه متربيه جامد. القطة دي شريرة، القطة دي شيطان. واقف عادي في حاله وهي واقفة عادي، انا مرومة زقه. شيطان. لا دي مش قطة عادية، دي شيطان. لما الواحد يتفرج عليه تاني يحس لو الواد وقع له حتة وقعة، بس بتضحك. في الأول كده تحس له اخد حتة وقعة. يا لطف فين؟ اهي. ما تلعبش استغماية مع قطة لو مش عامل حسابك انها هتنط فوق راسك. حتى هو ضحك. كيوت. ثانية واحدة، هي ان القطط تلحس البني ادم كان معناها ايه؟ فاكرة ان كان ليها كذا معنى. هي شايفاه متوسخ، يا بتعامله كأنه ابنها، حاجة زي كده. لا ثانية واحدة ندور. المفروض انها بتلحسنا عشان تسيب ريحتها فينا، وكمان تعمل اللي هو بوند كده ما بيننا، اللي هو احنا حبايب، احنا بنحب بعض. انا من كتر ما بحبك بلحسك، حاجة من المينينج ده. كيوت. ايسي عايز صوري معايا. ايسي ما تطنشنيش يا ايسي. تكره الكاميرا كورة. ايه قصة ان القطط بقت تحب تخبط راس البيبيهات؟ انا اول مرة اعرف الموضوع ده، بس حتى الان احنا شايفين كذا فيديو كل اللي بتعمله ليه بيعملوا حاجة زي كده؟ شايفينها كورة؟ الو لا
الام اللي بتصور بتعمل ايه؟ ابعدي ابنك عن القطه متضايقه. يعني انا هجيب قطه متضايقه ومتنرفزه وعايزه تخربش البيبي وهصور الفيديو. ابعدي ابنك عن القطه عشان مصلحه البيبي وعشان مصلحه القطه وعشان ما تعيطيش انت بعد كده. هما بيلعبوا استغمايه. مش بقول لكم بيحبوا يعملوا حركه اندرتيكر اللي هو عملتها في البيبي. لما الاطفال يطلعوا الذكاء اللي جواهم انا هطلع اقعد معاها جوه. عايز ايه؟ لما الطفل يبقى عبقري والقطة عبقرية يتحطوا مع بعض ويجيبوا ذكاء مطلق. استنى يعني هو بيطلب منها تفتح الباب. خلاص كفايه قطط كده. مش عايزين قطط النهارده. كفايه فيديوهات قطط بتضرب بيبيز عشان دول بيبيز صغننين خالص، ونجيبها وهي بتضرب اطفال عادي. سن الغلاسه ده سن الاطفال دول احيانا احنا ذات نفسنا بنبقى عايزين نضربهم، فمش هنزعل لما نشوف القطط بتهجم عليهم. صح يلا نشوف. اوبا شكلها متضايقة. بلاش شكلها متضايقة. هما بيقولوا لك ما تلمسهاش. هيشم اوكي بيشم اوكي. الحركات الهبلة بتاعت الاطفال. نو عصبوه. دلوقتي خايف ابعدي الاطفال عنه. اوكي امي بتفهم. في نفس الوقت ما شفناش طفل بيتأذى، عشان لو كان كملوا كان الطفل هيتأذى جامد اوي. كانت باينه بس الحمد لله ما حصلش. المفروض في الفيديو انها قررت تخلي عيالها ياكلوه، وصراحه ده قرار تحفه لاي حد عايز يخلي قطته تحب. القطه بتحب اللي بياكلها. فست ذكيه. تعالوا نشوف رد فعل القط. فرق ايه المكان اللي هناك عن المكان اللي هنا؟ اكل. كيوت. اوكي المهم ان هو اكل وساب البنت تاكله. ودي المغزى من القصه. لو عايزين القطط تحبكم اكلوها. امام على بطنهم يا جماعه. اهم حاجه عندهم الاكل. عايز ايه؟ اهم حاجه عندك الاكل. انا فاهماها. هي بتقول ما طنشتنيش. لا خلاص هي بتقول بس انتوا ما خدتوش بالكم. ممكن تقولي الاوترو معايا؟ خلاص انا بخلص الفيديو. هي معايا بس كده. خلصنا فيديوز لقطط مع اطفال وشفنا الرياكشنات. كانوا كيوت. في قطط كانت شيطان قوي في نفسها، في قطط كانت كيوت، في اطفال كانوا غلسه، وفي اطفال كانوا كيوت. وده فيديو النهارده. انا بعمل فيديو كل حد 3 وخميس. الفتره دي انا عجباني الشورتس شويه، فلو ما لقيتوش فيديو في اليوم ده اعرف ان انا اكيد نزلت شورتس، عشان هو ما بيرضاش يقول لما بننزل شورتس ان احنا نزلنا فيديو. هانك ايسي قالك اني معذباكي كده. انا معذباكي ولا انتي مبسوطه؟ انتي مبسوطه صح؟ انتي مبسوطه وقرش صح؟ روحي. ده كان فيديو النهارده. لو عجبكم لايك شير سبسكرايب، واشوفكم في فيديو جاي. انزلي يا عيسي خلاص.